Salut mes apprenants, soyez les bien suivis dans cette vidéo pour expliquer le premier cours de la partie électricité intitulé la résistance électrique ou bien la loi d'Ohm. Avant de commencer, je vais donner des rappels. Donc, en première année, on a cité ces notions-là. On a trois grandeurs physiques qui sont très importantes. Le premier, c'est la tension électrique, puis c'est la densité de courant électrique, et enfin c'est la résistance électrique. Donc pour la tension électrique, c'est la force du passage du courant, le symbole c'est U, l'unité internationale c'est le volt, l'instrument de mesure c'est le voltmètre, la façon de monter et c'est le montage en parallèle ou bien en dérivé. Concernant l'intensité du courant électrique, c'est la quantité du courant électrique كمية شحال ديال الكهرباء اللي كتدوز اللي كيدوز بزاف تنقول كمية أو شدة كبيرة. Donc le symbole c'est I. Donc le symbole c'est I, l'unité c'est ampère du symbole A, l'instrument c'est l'ampère mètre et le montage se fait en série. Pour la résistance électrique, c'est la position du passage du courant أو مقاومة مرور التيار، هي واحد المقدار كيمنع مرور التيار. أغلبية ديال المواد الفلزية، donc la plupart des métaux plus les conducteurs ohmiques ce sont des éléments bien des conducteurs ohmiques. Le symbole c'est R, de la résistance. L'unité c'est le ohm, du symbole oméga. Et l'instrument c'est ohm mètre. Et la façon de monter c'est en parallèle. Maintenant, dans ce cours-là, nous allons chercher la relation qui lie entre ces trois grandeurs. غنبحثوا على العلاقة اللي كتجمع بين هاد المقادير الثلاثة، التوتر، شدة التيار، المقاومة. وملي غنلقاو العلاقة اللي كتجمع بيناتهم بثلاثة، غادي يلقاو ما يسمى بقانون أوم. يعني قانون أوم واحد العالم فيزيائي يتمكن من إيجاد هذا القانون أو هذه العلاقة. Le conducteur ohmique est caractérisé par une grandeur électrique appelée résistance électrique, le symbole R, et l'unité internationale oméga. Les anneaux colorés، les anneaux هادو colorés كتعرفوهم انهم عند العناصر كاينين في جميع الاجهزه الكهربائيه، تكلمنا عليهم في الاولى اعدادي. دونك كتسموا لي زانو كولوري، فيهم واحد لي بوند كولوري دي كولور ديفيرونت. دونك هادو كيتسموا دي كوندكتور اوميك. هاد لي كوندكتور اوميك كيتميزوا بالمقاومه ديالهم، وهاد المقاومه كتقاس اما باستعمال جهاز الاوم متر وكيتركبوا على التوازي باش نعرفوا القيمه ديالهم بوحده الاوم. ثم كذلك كنستعملوا هاد الالوان هادو، واحد النظام العالمي للترقيم للمقاومه راه تكلمت عليها في الاولى اعدادي، فإلا بغيتو نديرو فيها شي مراجعه ولا شي حصه ديال المراجعه نخصو ليها شي وقت يعني فيما بعد. فكاينه تقنيات اللي كنعتمدوا على هاد الالوان وكنحددوا قيمه الموصل او قيمه مقاومه الموصل المومي مباشره بدون استعمال الجهاز ديال الاوميتر. Maintenant nous allons passer à la loi d'Ohm. Pour réaliser la loi d'Ohm, on réalise le montage ci-dessous en montant en série un générateur. هذا واحد الجينيراتور التوتر ديالو متغير. هذا معناه ان السهم هذا كيعني ان التوتر متغير، زعما مره كنديرو 6 فولت 7 فولت يعني كنغيروا اللي بغينا، كيتسمى جينيراتور فاريابل. ان امبيرمتر بور ميزوري لانتونسيتي دو كورون اي، هو هذا نركبو على التوالي. لاحظوا كنركبو على التوالي مع المولد ومع الموصل. هذا هو الموصل الاومي، الرمز ديالو ار على الشكل مستطيل ار. بعض المرات كنرمزوا ليه بواحد يعني تخطيط، واحد الخطوط اللي هي ليست متصله، كتكون بحال sous forme d'un zigzag. Donc le résistance ohmique de valeur 100 ohms. Puis on mesure la tension U au bord du conducteur ohmique par un voltmètre. Donc هذا هو الموصل الاومي، كنركبوا الفولتمتر، هذا هو الفولتمتر الرمز ديالو، كنركبوه على التوازي بين مربطي الموصل الاومي. فاش غنديرو هنايا غادي نبقى نبدلو التوتر ديال الجينيراتور، وكل ما بدلنا التوتر ديال الجينيراتور شده التيار غادي تبدل، وغتمر هنايا وغنعرفوا القيمه ديالها في هذا الجهاز ديال الامبيرمتر. فكل ما بدلنا التوتر غادي بطبيعه الحال غادي نلقاو واحد التوتر اللي غيكون ما بين مربطي ديال الموصل الاومي ديال لو كوندكتور اوميك اللي غنشاهدوه في الشاشه ديال الاوميتر. دونك هذا الاوم فولتمتر، وهذا هذا التوتر ديال التوتر الكهربائي باش نشاهدوا العدد ديال الفولتات يعني
التوتر ما بين مربطي الموصل الأمي ثم شهادة التيار اللي كيمر داخل الموصل الأمي، ومن بعد غنبنيو العلاقة بينهما. دونك سا لو طابلو عطانا هاد النتائج هادو. التوتر ملي تيكون جوج كيمر التيار 0.2 4 اكسيتيرا. وملي كنحسبو لو رابور اي سور اي كنلقاو دائما عندنا واحد لا فالور دو 100 كي كونستانت. اوبسيرفاسيون on observe que le rapport U à la I reste constant mais كيتغيرش داك ملي كنحسبو U على I pendant le mesure U sur I اللي كتعطينا 100. et V sur A c'est une unité de ohm. ملي كنقسمو V على A le volt على l'ampère en fait c'est le ohm. Donc on peut remplacer V sur A par ohm. Ça veut dire que la constante U sur I et la résistance R. علاش؟ parce que la résistance اللي استعملناها اللي هي 100 وملي كنا كنبدلو التوتر وكنحسبو شدة التيار وكنديرو لو رابور U sur I كيعطينا ديما نفس القيمه اللي هي 100 اللي كتمثل بطبيعه الحال القيمه ديال لا فالور الا لا ريزيستونس اومي. اش كيعني هادشي؟ كيعني ان هذاك القيمه ديال الموصل الاومي ما هو الا هو قاسم ديال التوتر على شده التيار. الا مثلنا هادشي في جدول غنلاحظوا ها هي النتيجه ديال التمثيل. سنحصل على ما يلي. excuse. فوالا ملي غنمثلو غنلاحظوا غنلقاو هاد لاكور اللي غنحصلوا عليها. فغنلاحظوا انها كتمر من اصل المعلم. فوالا هذا هو المعلم. غنمثلو التغيرات ديال U بدلاله I شدة التيار. المعطيات اللي لقيناهم في التجربه هي هادو ثم المعطيات اللي لقيناهم بالنسبه للتوتر اللي فرضناهم بالنسبه للتوتر هي اللي كاين في محور الرتيب لاكس ديزوردوني على لاكس ديال الابسيس. فملي مثلنا هذا لقينا واحد الخط يمر من اصل المعلم. هذا الخط هذا كيتسمى لو غراف ولا كيتسمى كذلك لا كاركتيرستيك دو كونديكتور اوميك. مميزه بالعربيه كيتسمى مميزه الموصل الاومي. فكلمه مميزه الموصل الاومي معناه المنحنى او الخط اللي كيمثل التغيرات ديال U بدلاله شده التيار. On le trace alors la caractéristique graphique de la torsion en fonction de I passe par l'origine. Donc commentaire, notre caractéristique étant une droite passante par l'origine de repère كتسمى في الرياضيات فونكسيون لينيير معادله ولا داله خطيه. اي مستقيم كيمر في اصل المعلم كيتسمى داله خطيه في الرياضيات. ثم la tension U et l'intensité du courant I sont proportionnelles. اش كتعني كلمه proportionnel؟ ça veut dire que ملي كتزيد قيمه ديال التوتر كتزيد شده قيمه التيار، وملي كتزيد شده قيمه التيار كذلك قيمه التوتر كتزيد. هذا تنقول بان هاد المقدارين I مع I sont proportionnels يعني متناسبين كيتناسبوا غاديين في نفس. هذا كيزيد هذا كيزيد، هذا كينقص هذا كينقص. et l'équation droite qui passe par l'origine في الماط بصفه عامه كنرمزوا ليها ب f x تساوي ax، بحيث f x هو الصور و x هو داك لي زابسيس و a هو معامل الداله كيسميتو في الرياضيات معامل الداله. حتى حنايا عندنا واحد لا سيميلاسيون، عندنا واحد الانطباق بين ما شفناه قبل قليل مع كيفيه دراسه الداله الخطيه. فغادي باش نحسبوا داك المعامل الموجه ديال الداله الخطيه اللي كتمر من اصل المعلم كناخذوا واحد النقطه كما كانت، ناخذوا هنا 0044. باش نحسبوا معامل الموجه نديرو y sur x اللي هي 4 فولت على 004 غتعطينا 100 اللي غتعطينا تقريبا هي قيمه الموصل الاومي. اون رومبلاس دون ليكواسيون كنلقاو بان اف x تساوي ax غنبدلوها بالقيمه ديالها ب a ولا ب r. دونك ملي غنبدلو دون ليكواسيون هاد اف x اللي كيمثل لي زيكريك راه هو اي، ثم هاد ا هو معامل الداله راه هو ار، ثم هاد اكس هذا اللي كيتسمى المتغير راه كيمثل بالنسبه لنا شده التيار. لحقاش حنايا هنايا في هاد الحاله هادي كندرسو اي، كندرسو التغير ديال اي بدلاله اي. فدابا اكس راه بلاص اي ثم ايكغيك راه بلاص اي. دونك كنحصلوا على ما يلي. دونك عندنا الحق نكتبوا ان هاد اف اكس عوضناها باي، قيمه الموصل اولا معامل التوجيه ديال الموصل الاومي كيتسمى معامل التوجيه ولا معامل ديال لا كوفيسيون دو لا فونكسيون عوضناها ب r، ثم بالنسبه ل x اللي هو كيمثل شده التيار اي، وبالتالي عندنا الحق نكتبوا ان اي كيساوي f و اي. وهذه الكتابه هذه كتسمى قانون اوم، وخصنا نعقلوا عليها بشكل جيد، يعني علاقه اساسيه جدا.
قانون أوم. اش كيقول قانون أوم؟ تيقول لنا donc que la tension entre les bornes du conducteur ohmique égale à sa résistance R multipliée fois l'intensité de courant qui le traverse. يجي تاتي لك تما بحيث U وحدة الفولت مقاومة بوحدة الأوم الرمز ديالها هو أوميغا و I c'est l'intensité de courant électrique en ampères. عندنا باستعمال المثلث ديال التناسبية نلقاو بأن R كتساوي U على I وممكن نلقاو بأن I كذلك كتساوي U على R حسب المطلوب في التمرين. ممكن نحسبو R ممكن نحسبو I وممكن نحسبو U وخصنا نعرفو نستعملو العلاقة بشكل جيد. تمرين تطبيقي. La tension entre les bornes d'un conducteur ohmique est U 60 volts. Calcule la résistance R pour que le courant électrique est pour que le courant électrique qui le traverse qui le traverse sera I est égal à 3000 mA. On continue la réponse. أولا غنحولو إلى الوحدة العالمية. أنا راه ملي أمبير كتسمى الأجزاء لي بارسي. دونك I est égal à 3000 mA. ça va donner 3 أمبير. علاش؟ لحقاش كل واحد أمبير فيه 1000 ملي أمبير. والعلاقة اللي غنستعملوها حنا بغينا نستعملو R parce que ce qui est demandé c'est de calculer la résistance. Donc R est égal à I sur I est égal à 60 sur 3 est égal à 20. Merci pour votre attention.